ابو الحمل بساح الحرب معروف. أنا البطل الذي حميت أراضي حمص كما أمريكا حمت إسرائيل. والله العظيم اليوم أكسر ظهوركم وكسر هاي الدليل. واحد يدعي بالجوكرية وهو قدام راب الشرقية فرخ ذليل. حاربت سلاحي على يمناي وصار لي رغب المقاتل النبيل. ايش بيكم؟ والله العظيم اليوم يا شنايدر لا طق اختك ابن علي يا ابن القحبة، واقول لك شنو هذا انت؟ والله العظيم فرخ ما تعبر، فرح اقول لك ابلع وشيل. اي بالله اغتصبت شرفكم، طبيت على بيوتكم بعز البرد وبنص الليل. والله العظيم اليوم انيج خواتكم يا ولد القحاب، وانا على نيج خواتكم ماني عايل. دايما هاويج اسمعوا يا احداث، لساني ما يسلم منه لا المسلم ولا الكافر ولا المسيحي. يعني خواتكم اقول على عيار اقعدي واستريحي. شنايدر ليش ما تدري انه اختك تنادي لي يا روحي؟ والله العظيم اليوم انيج اختك واقول لها اخرسي ولا تصيحي. حكيت مع اخوي رعب الشرقية، قلت له تروح وياي على بيت شنايدر نشوف اخته. قال ايش بيها هاي القحبة نزعت لي صباحي. والله العظيم مايكي يضرب كل الدول، عمكو فلتان الديري دوم يحتل الصدارة والمركز الأول. اليوم أنيج عرضكم واسوي لكم حظر تجول. شنايدر أنيج عشيرتك وأمك وحالف اليوم نخليك مشرد ومتسول. اسمع ولك حيوان أضربك بعيري واقول لك ها يا راب شنو هذا؟ نقول له خليه على حاله يقول يا ابن القحبة امك اغتصبه. والله العظيم اذا تقامز على راب مرة ثانية يا حيوان. عمك فلتاني بن دير الزور كان على المايك. يوم الوصل حدر.